السلام عليكم خوتي، لاباس bien الحمد لله. راح ندير هاد الفيديو خاطر شفت حاجة في ال championnat تاع l'Algérie هادي وجعتني قلبي. نعطيكم مثال على ماتش تاع اليوم، un derby مولودية الياسما عاصمي كبير، جا جمهور غفير. انايا مناصر تاع حراش، رحت للسطاد شفت الغاشي ما شاء الله، ناس تخسر في الدراهم باش دير تيفوات، ناس تبدا تحفظ في الغنى باش تغني، ناس تجي من طرف الدنيا تجي دير الضرب تاع la police، تدخل بالتطباع بالسبان. نتوما تدخلوا à l'aise ويزيدوا يصفقوا عليكم ويزيدوا مع الاخر. ماتش مخدوع، ماتش مخدوم. علاه؟ علاش؟ هذه هي championnat تاع l'Algérie، هذا هو البالون. نعطيكم انا مور الماتش هذا تاع الديربي تاع الياسما مولوديا، لحقت لدرجة الماتش تاع البرصا، برصا رابحين ب6 حبوا يزيدوا ماركو السابع. هذوك les joueurs يلعبوا، يحبوا يلعبوا بالون. حنا joueur هنا تاع الجزائر 2500 ما نعطيهالوش انا، يجي يخدم ماتش هكذايا ويخدم يبيع ماتش. على هاد السكارة ماشي مليحة، طلع ال niveau تاعك تولي تسوى في السومة تاعك، انت تحلل دراهمك، انت راح تخدم، راح تخدم هادوك الدقايق اللي راح تلعبهم، راح تخدم نتايا اللي تجيب ال prix لروحك. كي تلعب بالون تدي دراهمك، président كي يشوف joueur يلعب يخلصو، انت كي ما تلعبش وما دير والو انت تبريزي، علاش يخلصو؟ كيما الحراش les joueurs تاعنا السكارة ديال يديروها، علاش راهم يديروا في روحهم؟ قد ما يديروا retard ما يزيدش ما يخممش باش يخلصها. انت un joueur راك خدام، حلل قوتك خويا العزيز، اخدم داخل ال terrain تاعك، اخدم ممكن ما تخرج الجمهور يعاونك. انت 5000 مناصر لما بوليسيا دورتموند طاحوا في موقف ماشي محرج، خلاص ما عندهمش شكون اللي يعاود رفعهم؟ les supporters. كي دير 30,000 يشرب 60,000، علاش؟ باش يعاونوا ال club تاعهم خويا العزيز، علاش؟ شافوا ال club تاعهم يحب يخدم، ماشي كيما les joueurs اللي عندنا حنا. راني نقول لك انا 2500 ما نمدهالكش، ما نخلصكش 2500 parce que ماشي niveau bas خويا العزيز. انت راك تجي تحرش، ماكش تجي تلعب، راك خدام. supporteur يخدم خير منك داخل terrain. انا رحت شفت اليوم الماتش هذا مولودية الياسما غاضوني خو، داروا تيفو خسروا دراهم، جاو داو الضرب يدو السبان عند la police. ماكش تشوف انت تطبع اللي راهو برا، ما تحسش بيهم les joueurs هادو. اخدم اخدم خدمتك تدي حقك، ما كاش منها ما تخلصش هادي. شوفوا l'Europe خويا العزيز هاربين علينا، ما قدروش يلحقوهم في والو، انا والو، انا على بيا تريحو هنايا، ما كاين والو les joueurs تاعنا كاع، على بيا يجيبو من l'Europe ما يجيبوش تاع لهنا. اخدم بين خدمتك تشوف كيما وين تروح لبعيد. كي تخدم قلبك وتعرق عليهم تروح لبعيد خويا العزيز، بصح كي دير هكا ولا غير تريح zéro. وانايا كمناصر يا les joueurs ان شاء الله ربي يهديكم، وان شاء الله هاد ال message اللي بعثتو ان شاء الله هكاك يكون جميع joueurs و président وجميع واحد مستكلف في les clubs هذوما. مانيش نهضر غير على الحراش، راني نهضر عليكم كاع. انا مناصر نحب البالون، ما نحبش حاجة زيادة، نحب بالون صح، نحب club تاعي حراش ماذا بيا يكون فوق، بصح بخدمتو كي يخدم. Championnat في l'Europe هذا يديها يطلع الاخر يديها، هذا يدي هذا يدي la coupe، هذا يدي ال championnat، هذا يدي la ligue، هذا. اخدم خدمتك خويا العزيز تروح لبعيد، ما تخدم والو تريح تحت ويصراو المشاكل ويصراو بزاف عفايس. ال joueur اللي يقدر يغير كلش، وال président اللي يتعب يزيد يقدر يغير كلش. مادام حنا رانا هكا نشوفو les matchs يتباعو و les matchs يتخدمو ما نروحوش لبعيد. ال championnat تاعنا مهبولة، ماشي championnat ماشي بالون. نريحو حنا الاخرانيين، رانا غير نعاودو نولو لله. مصر تهرب علينا، مروك، المغرب، كاع راهم هاربين علينا خويا العزيز، غير حنا اللي رانا الاخرانيين. La preuve les joueurs ما كان والو. ان شاء الله ربي يهديكم، وان شاء الله يكون ال message هذا الحق، وان شاء الله ربي يكون فيها خير ان شاء الله. والسلام عليكم، وسمحوا لي dérangé.